الصرد المقنع هو طائر صغير من فصيلة الصردية، يتميز بوجود قناع أسود يغطي عينيه ويمتد إلى جانبي رأسه، مما منحه اسمه. لونه العام أبيض في الأسفل وبني في الأعلى، وذيله أسود بأطراف بيضاء. يعيش في المناطق المفتوحة التي تحتوي على أشجار متفرقة، ويتغذى على الحشرات والفرائس الصغيرة. يعرف بعادته الغريبة في تثبيت فريسته على الأشواك أو الأغصان الحادة. ينتشر في مناطق من الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، ويعد من الطيور المهاجرة.